السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ إن شاء الله كلنا بخير. كواليس بيت اليوم وياكم، وراح نقدم لكم اليوم طبعا أسهل طريقة وأطيب طريقة لعمل شاي النعناع، والنتيجة مضمونة 100%. وخلينا نبدي وياكم. بسم الله. راح ناخذ باقة من النعناع، طبعا مغسول وأكيد منشف فيه وجاهز، وراح نحطها بالقوري أو الإبريق انتو تسموه. راح نحطها وراح نضيف مي حار عليه أو مي دافي، يعني لا تخلوه يغلي، مجرد أنه تتركوه تقريبا 5 إلى 10 دقائق بالمي الدافي أو الحار، ولكن ليس مغلي. ونضيف يعني سكر عليه، إذا عندكم سكر بني أو أبيض، السكر العادي اللي احنا نستعمله، وتضيفون المي عليه. مثل ما تشوفون احنا ضفنا مي حار ولكن ليس مغلي، وراح نغطيه ونتركه على النار لعدة دقائق، تقريبا 4 دقائق 5 مو أكثر. وراح نتركه تقريبا بعد ما نطفي النار لربع ساعة أو نص ساعة حسب ما أنتوا تريدوه، وراح يكون إضافة جميلة ورائعة إلى مائدتكم الرمضانية. طبعا النعناع كلش مريح للمعدة وكلش يهدي الأعصاب، بصراحة شراب يعني ممتاز بصراحة، فعلا راح تحبوه. أتمنى تجربوه وأكيد راح تحبوه وتدعوا لي. يا ريت لو تجربوه حبايبي وتشوفون هذه النتيجة وتنطوني رأيكم. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حبايبي، وياكم مباشرة وراح نشوف النتيجة النهائية. وشوفوا شلون صار، طبعا ريحته كلش طيبة وطعمه يجنن. أنصحكم تجربوه وتسلمون حبايبي. نشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.